خويا تعال لي، احنا ما ادري شو اسولف لك، احنا افتتاح يخبل والدنيا مقلوبة ويعني تنظيم يخبل، بس تعال لي الفريق ما ادري ايش مال اليوم، ما ادري ايش ماكلين، ما ادري ايش متهورشين. يعني انا بالتدريبات قلبوا الجو كله دبلات ومقصيات وباصات من هاي الطويلة، شو اليوم ما ادري شنو كلش. وهذا الهيدوس اذا كضه ما كله شرقه بالنص، يعني انت ابو صماخ ما تقول لي كأنك سنسول مال طلي، يعني انت هناك تحمس باخوانك حمس وتهدف وتبيض، اليوم ايش مالك ما تقول لي. واكرم عفيفة تقول خلفه كاضه ركن وواقف، لا يسوي له شيء، لا حركة لا هاي، يعني تخيل 90 دقيقة كاض الطوبه بس مرتين. شنو صدق كذبت علي؟ الدفاع مدري ايش ماله خارط خرطه وحدي، عود انا عندي بسام الراوي وعنده هذا ابو بكر ديابه ما ادري ايش يسمونه، ابو صماخ هميني ما ادري اخوي ايش اياهم ما ادري. عود احنا قلنا نريد اول لعبه فوز وهاي، ما ادري شو اللاصت عندنا كلش، شو الطوبه ما كضيناها، الدول يدقون علينا الاكوادور انقلبوا علينا. تعال لي السيتي، خب تعال لي هذا لاعبهم فالنسيا راد ياخذ براسنا الهداف لو ما مصاب، هم زين انصاب وطلع. وهذا المعز علي حرامات حتى نعطي راتب، ما ادري شنو بشر التي تحكي الصديق، واحنا اخويا فقرنا هذا التيس ما ادري الصخل تعال لي قايل انتم تفوزون، حتى الفارق قامت ما تلعب عاد من وراه. واحنا عود شفنا اخواننا العراقيين عود تعادلوا ويا الاكوادور، قلنا ذولا ضعيفين الاكوادور، ما ادري بيهم شو ذولا ضموها هن، تعال لي وصخونا اثنين وما ادري. وانا مدربهم هذا ما انساها له هاي الحركة، هاي الحركة ماكو اروح لها ونسويها قعدة عشاير، اي لو يدخل المجلس ويحلها لو بعد ما تفيد. انا هاي الحركة ما عجبتني كلش، شنو مسوي جبوري ما ادري شنو تعال لي. واخويا عود احنا اللي قلنا ان احنا ننافس، اخويا ما تفيد هاي، احنا دخلنا نتنفس هسه باللعبة، واحنا انا عود قلت نصير الحصان الاسود لهاي البطولة الثاري الحصان الاسود. اي المهم خويا فشنو انا شاك بالاكوادور، ذول الاكوادور كل واحد جايب له علاقة بيها موستين ثلاثة ويقرط بيهن بالشوطين، شنو عود هذا الموز زين شنو ما ادري شلون ما تعالي انقلبوا علينا طناطي اليوم وما ادري. وشكرا جزيلا على كل شيء، امشي الاخلاق.